السلام عليكم. شكرا للكلام الطيب اللي تخليوني دايما فيديوهات. جبت لكم اليوم باش نشارك معكم واحد الياغورت، واحد الرايب فن المذاق ما شاء الله، بالمذاق الفانيلا والقهوة، شحال زين لذيذ لذيذ تبارك الله. بغيتو غير ديروه زوين زوين ما شاء الله، يعني لذيذ لذيذ بزاف بزاف تبارك الله، تبغي غير تاكلي. المهم غادي نقول لكم الطريقة والمقادير. الا درت لتر، ومن الاحسن الحليب اللي يكون كامل الدسم ونتاع الا كان تاع الفلاح. اما انا درت هذا الكرتون وصافي، فدرت له بزاف بزاف، درت له زوج ثلاثة نتاع الياغورت طبيعي، واحد نتاع سكر فانيل. المهم درت له 4 نتاع المعالق تاع السكر، وواحد sachet صغيور باش ما يكونش مرة نتاع كسميتو نتاع نسكافيه وسكر فانيل، ومن بعد 4 نتاع المعالق سكر، ومن بعد زوج، انا درت ديروا زوج تاع ياغورت في لتر، ومن بعد سكر فاني وصافي. تخلطوا كلشي تضربوا بالضراب الكهربائي وهكذا. من بعد غادي نحميو داك الحليب، ماشي حتى يغلى بزاف، المهم غير يكون واحد درجه يكون يغلى شوية، لان هذاك صافي déjà غلاوه اللي في الحانوت في تاع ال supermarché. المهم ها هي غادي نعاودها لكم، كيكون لذيذ ما شاء الله تبارك الله. ها هو زوج تاع ياغورت، انا درت 3، نتوما ديروا زوج، وواحد sachet تاع النسكافيه، و4 تاع معالق تاع السكر. ها هو هذا اللي درت sachet تاع نسكافيه. ومن بعد خلطت مزيان مزيان مع داك الياغورت وسكر فانيل، كلشي خلطته مزيان. نضربوه بالضراب الكهربائي احسن باش ما يكونش هادو الكويرات وكلشي. خلطو عاود مزيان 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 صافي. ومن بعد غادي نحميو الحليب. انا دفيتو صافي، لان نتوما هذاك الا كان ولا بد تغليوه شوية، ماشي بزاف، ماشي حتى يغلى حتى يتحرق، هذيك هي مهم. ومن بعد صافي، لان نتاع supermarché déjà حماوه، ماشي عاد نضلو عاد. وسكر فانيل ومن بعد صافي غادي نديروه يحمى. ملي يحمى يبرد شوية، على غير نقدروا نحاديو به في الصبع. اذا صافي نخلطو كلشي مزيان، نحميو الفران ونطفيوه، ومن بعد نحطوه في الفران، نخليوه في الفران ليلة كاملة ولا من الصباح حتى العشية صافي. هذاك كيكون عاقد ما شاء الله. ها هو تبارك الله، والمذاق لذيذ لذيذ تبارك الله، يستحق التجربة بمذاق القهوة وسكر فانيل تبارك الله ما شاء الله. ايوا انا بعدا صورته بعدا، ومن بعد غادي نديرو في الثلاجة، هذيك هي. من بعد ليلة كاملة ولا نهار كامل نديرو في الثلاجة باش يعقد اكثر. ها هو ما شاء الله تبارك الله. ايوا شكرا للمشاهدة، سلام.